أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه نزلة أخرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة منتهى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يغشى سدرة ما يغشى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى